مشاهدينا الكرام، مساء الخير، اهلا وسهلا بكم في نشرتنا الجويه لليوم الخميس 6 فبراير 2020، ونبداها بكميه الامطار اللي سجلناهم خلال ال 24 ساعه الفارطه. الامطار اللي كانت مرفوقه بالبرد بالنسبه لاقليم تونس الكبرى وايضا بنزرت، وعلى الكميات كانت في بنزرت في غزاله في ماطر وصلت الى مستوى 13 ملم، في جهه وطن القبلي كميات كانت من ملم الى 10 بدار شعبان بالميده، على كميه بباجه كانت ايضا 10 ملم في قبلات اقليم تونس الكبرى، كميات روحت من ملم الى 9 بالمروج بالنسبه لولايه بن عروس، وفي مناطق الشمال الغربي فانه الكميات تقريبا كانت من ملم الى 4 بسليانه. بجندوبه امطار وصلت الى مستوى 7 ملم، بساقية سيدي يوسف من ولايه الكاف 7 ملم، ايضا بسدنه بهانه من ولايه القيروان امطار محليه لم تتعدى المليمترين، بالقاسرين وبجهه الساحل بسوسه بالمنستير بالمهديه الكميات تراوحت من ملم الى 5 ملم. الجانب الحركي كان مميز، الوضعيه الجويه ورياح تجاوزت سرعتها مؤقتا 80 كم في الساعه بالمرتفعات بالمناطق الساحليه، وتقريبا وصلت الى مستوى 102 كم في تالا. اليوم كنا معنيين بتواصل تاثيرات هبوب رياح الشمال، وهنا نحكي على تراجع في درجات الحراره. الحراره القصوى كانت من بين 13 ل 18 درجه باغلب الجهات، اقل بالمرتفعات في مستوى 8 درجات، وتونس الكبرى اليوم سجلنا فيها 14 درجه. مميزات الطقس اليوم نشوفهم اكثر من خلال تسلسل لصور القمر الاصطناعي واللي يميز حاله السماء، وظهور مجموعه من السحب العبره في اغلب الجهات واللي كانت اكثر كثافه بالشمال وبالسواحل الشرقيه. والمنخفض اللي كان مؤثر على طقس بلادنا ومتواجد حاليا باليونان هو اللي ساهم فيها هبات رياح وصلت الى مستوى 70 كم في الساعه بالمناطق الساحليه وايضا بالمرتفعات، ونتوقع تنقل شرقا خلال الساعات القادمه. تباعا لذلك تراجع وتقلص ملحوظ في حده وفعاليه الرياح مقارنه بالفترات السابقه، بدايه من يوم الغد باذن الله. ليله مؤشرات الامطار تكون حاضره بالشمال وبالمناطق الساحليه الشرقيه، طقس بارد نسبيا، درجه حراره من 6 الى 10 درجات في اغلب الجهات، واقل حتى بالمناطق الجبليه الغربيه في مستوى درجتين. يوم الغد ان شاء الله نتوقع ظهور مجموعه من السحب العابره في اغلب الجهات واللي تكون محليا كثيفه بالشمال وبالسواحل الشرقيه، تقلص في حده وفعاليه الرياح كما اشرنا، وممكن نسجلوا ارتفاع طفيف في درجات الحراره. قراءه سريعه لدرجه الحراره القصوى المنتظره ليوم الغد. تونس الكبرى ممكن نسجلوا فيها 17 ظهرا، 15 في جهه وطن القبلي، 16 في زغوان، في اقصى الشمال في بنزرت تصل الحراره القصوى الى مستوى 15 درجه، في ربوع الشمال الغربي بيت برقه 12 17 في باجه، 16 في جندوبه، ايضا في سليانه بالكاف تصل الحراره القصوى المستوى ل 15 درجه، في مناطق الوسط نتوقع صعودها المستوى ل 12 في تالا، ادفأ بالقيروان 18 في جهه الساحل، في سوسه في المنستير 16 درجه، 17 كحراره قصوى في المهديه، في عاصمه الجنوب صفاقس وبجزر قرقنه 16 درجه، ادفأ نسبيا في سيدي بوزيد 17 في القاسرين، في مناطق الجنوب الغربي تصل الحراره الى مستوى ل 15 في قفصه، 19 في توزر، في قبلي 19 17 في قابس، وببقيه مناطق الجنوب الشرقي للبلاد بجزيره جربه نتوقع الحراره باش تكون في مستوى 16 درجه، 17 في مدنين، في تطاوين، وايضا في رماده. بالنسبه للملاحه والصيد البحري بسواحلنا الشماليه منطقتي سيرات وخليج تونس راح تكون في اغلبها من قطاع شرقي، سرعتها من 15 الى 25 عقده شماليه شرقيه الى جنوبيه شرقيه، والبحر يكون مضطرب الى متموج بالشمال بخليج حمامات وبجهه الساحل وصولا لمنطقه شابه راح تكون جنوبيه شرقيه، سرعتها من 15 الى 25 عقده وتتقلص تدريجيا لتكون من بين 10 الى 20 عقده، والبحر يكون شديد الاضطراب الى متموج، وبخليج قابس لا تتجاوز حده وفعاليه الرياح مستوى 20 عقده، والبحر يكون شديد الاضطراب فمتموج. كالعاده نديكم فكره حول حاله الطقس ببعض المدن والعواصم الاجنبيه. بنواكشوط سماء صافيه 35 درجه، 19 بالدار البيضاء، بعض السحب الكثيفه في الجزائر 19 16 في طرابلس، في الخرطوم طقس صافي والحراره ظهرا في مستوى 37 درجه، بالقاهره طقس مغيم جزئيا 18 بالبقاع المقدسه، 29 في المدينه المنوره، 32 في مكه المكرمه، طقس مغيم جزئيا في ابو ظبي، سماء صافيه بمسقط بابو ظبي بالدوحه عفوا 26 درجه، 24 في الكويت، وايضا في بغداد بالشرق الاوسط مؤشرات نزول بعض الامطار، في دمشق 10 درجات، ايضا في القدس الشريف 14 في بيروت، في اسطنبول طقس بارد مع امطار 6 درجات، وباوروبا نتوقع الطقس يكون صافي بروما 13 درجه، حراره منخفضه بفيينا 6 درجات، 7 في برلين، 11 في بروكسل، سماء صافيه بجنيف، 12 في باريس، 14 في مرسيليا، سحب كثيفه وبشبه الجزيره الايبيريه، من المنتظر تسجيل 14 درجه في مدريد و17 بلشبونه. تطور الوضع الجوي خلال الفترات القادمه، نهايه الاسبوع مبدئيا باش نكونوا معنيين باجواء مغيمه جزئيا خلال يوم السبت في اغلب مناطق البلاد
البلاد. تتنقل التيارات الهوائية اللي تكون في أغلبها من القطاع الجنوبي نشطة نسبيا قرب السواحل وضعيفة لمعتدلة داخل البلاد. البحر يكون مضطرب إلى متموج بكافة المجالات البحرية وارتفاع نسبي مرتقب في درجة الحرارة. تقريبا الحرارة القصوى تكون من بين 17 ل 21 درجة في حدود ال 15 بالمرتفعات الغربية للبلاد. يوم الأحد فترات مشمسة تتخللها بعض السحب العابرة بأغلب الجهات واللي تكون أكثر كثافة شمال البلاد. الرياح تكون من القطاع الشرقي ضعيفة إلى معتدلة سرعتها لا تتعدى 30 كم في الساعة. البحر يكون قليل الاضطراب بكافة السواحل ومعنيين باستقرار في درجات الحرارة. مواعيد الشروق والغروب اليوم الغد: شروق الشمس بإذن الله يكون في الساعة 7:16 دقيقة وغروبها في الساعة 5:51 دقيقة. لمزيد من المعلومات والإرشادات نذكركم بطرق الاتصال والتواصل بالمعهد الوطني للرصد الجوي. الإرساليات القصيرة موقع الويب وتنجموا تتفاعلوا معنا من خلال صفحة الفيسبوك الخاصة بالمعهد. أوقات الصلاة اليوم الغد: صلاة الصبح بداية من 5:48 دقيقة، الجمعة منتصف النهار و40 دقيقة، صلاة العصر في الساعة 3:27 دقيقة، صلاة المغرب في الساعة 5:53 دقيقة، وصلاة العشاء بإذن الله في الساعة 7:19 دقيقة. شكرا على حسن المتابعة والاهتمام ونهاية أسبوع مريحة للجميع.